اصحى يا صاحبي، صاحبك مزنوق. انا عندي صاحب، صديقي سوبرمان. ده جود بوي. دي بقى مشكلة، هو مش لطيف قوي مع الحيوانات. الموضوع كده مقرف قوي. هو ايه اللي مقرف؟ الشمشمة دي تاني احلى حاجة في الدنيا بعد لحوسة نفسك زي الباشا. انا طول النهار لحوسة. يعني دي مش ريحة نفسك بس. خلال ابن جوريل، انا بقى لولو. انزل على ركبك يلا واخشع. مش مقصرة فيك. مش المفروض ان انا اكون اتخرشمت دلوقتي؟ الظاهر بقينا خارقين. لسه بتمرن نايما مقدما. صاحبي في خطر ومن غيركم مش هعرف اوصل له ابدا. انت عارف بيقولوا ايه عن الكلاب؟ حبنا ملوش حدود. رغم انهم جايين من الملجأ، جواهم خير كتير قوي. خلاص احنا هنساعدك. درعك الكلبوبي. درع الكلب. نطو. عاش يا درع، تعيش وتاخد غيرها يا بطل. وليه ما يدونيش شاكوش خارق؟